عندك ماتش جامد جدا مع فيوتشر وعايزين نتكلم كوره، وكل الناس اللي بيتابعوني المحترمين، الناس اللي بتفهم كوره. انا مش بتاع اخبار واضرب في الكلام ده، يمكن القناه عشان كده على قدها ومش هتكبر. بس انا عندي العدد اهم حاجه، الكيف، ومش الاهم حاجه العدد، اهم حاجه الجمهور اللي بيفهم، اللي بيحب يتكلم في الكوره ويحلل الكوره. ده اللي الجمهور بتاعي اللي انا عايز اتكلم معاه. انا مش بتاع اخبار وبروباجندا زي القناه اللي بتجيب من الملايين. انا بتكلم كوره وما بعرفش اجيب في الاخبار. بس انا بتكلم في حاجه بقى، نادي الزمالك. نادي الزمالك بعد ان توج بالكونفدراليه، طبعا وفرحنا وفرحنا والجماهير العريق اللي اجمل جمهور في الدنيا، واول مره من 86 اللي شاف الاستاد القاهره هيعرف ان اللي حضر ده ما حضرش قبل كده، وان شاء الله مش هيحضر زيه بقى. وان شاء الله جمهور نادي الزمالك رايح تاني وتالت ورابع. نادي الزمالك عنده ماتش جامد يوم الخميس مع فيوتشر، ماتش جامد جدا. ماتش انا اتمنى ان نادي الزمالك بيلحق يدفع الغرامات اللي عليه، يدفع، يخلص فتره القيد، يدفع، يشوف القضايا المشكله عليه، لان انت محتاج تبيع لعيبه ومحتاج تجيب لعيبه. نادي الزمالك محتاج لعيبه يا جماعه، محتاج دعم قوي جدا، محتاج لعيبه في نفس المركز. انت شفت الفتره الاخيره المجلس جاب لك يمكن 10 لعيبه بيلعبوا في نفس المكان. في لعيبه عندك ما بتلعبش، عندك ياسر محمد، عندك لعيبه لسه ما شفتهاش، عندك لعيبه ما لهاش اي لازمه. فنادي الزمالك المفروض بسرعه شديد جدا يدفع الغرامه. نشوف خالد بوطيب نراضيه، مع ان شوف حسبنا الله ونعم الوكيل باللي جاب اللعيبه واللي لبسك في القضايا. حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي لبسك قضايا عمرك ما كان لك لازمه بيها. حسبنا الله ونعم الوكيل في اللي جاب لك لعيبه ملهاش اي 30 لازمه. حسبنا الله ونعم الوكيل اللي ورط نادي الزمالك يا جماعه. ونفسي قانون يطلع، اي رئيس نادي يمسك يتحاسب. النادي كان عليه مديونيه كام ومشيت وانت مديونيتك كام؟ نادي الزمالك مسكته وهو كان معاك قد ايه في الخزينه بتاعتك ومشيت سبت عليه ايه؟ لازم وهو يتحاسب جزء من جيب اهله، يفضل يصرف يمين وشمال ويبعزق ويعمل صفقات، ونادي الزمالك اللي يخسر. نفسي حاجه زي كده عشان كله بقى رئيس مجلس اداره يحاسب ويشوف بيصرف فين بالظبط وبيصرف في ايه، صح ولا غلط. لان لو ما تحاسبش ده اللي بيحصل. انا اجي اجيب صفقات خسرانه، احمل ميزانيه النادي، اطلع النادي مديون بالملايين، ادخل النادي في قضايا، والحبيب قاعد عايش في القصور وبيتدلع ومتهني وبيتفسح، ونادي الزمالك اللي بيشيل المشاكل طبعا. فلازم تلحق نادي الزمالك الفتره الجايه دي. نشوف بقى لعيبه، عندك لعيبه كتير لازم تمشي. انا عايز لعيب مكان فتوح، انا عايز واحد مع فتوح عشان يخليه راجل في الملعب. مع احترامي فتوح عنده كوره كبيره جدا، لكن ما عندوش القوه والرجوله بتاعت علي معلول. ما نزعلش، احنا لازم نتعلم من غيرنا. بيقول لك عدو عالم خير من صديق جاهل. انا بتكلم، شوف علي معلول على السن والروح القتاليه اللي عنده بيلعب ازاي يا جماعه. كام سنه في النادي الاهلي بيموت نفسه في نفس المكان اللي عندنا فتوح، اللي هو مهاري احسن منه ومهاره وبدني واصغر، لكن بيتدلع وبيتعلق على الكوره. انا وجهه نظري فتوح في ماتش الكونفدراليه بيلعب برده كده، وبيلعب تشيب وبيلعب لا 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 لا. في الملعب ده ما فيش فيه هزار. انت بتلعبش باسمك، انت بتلعب باسم نادي الزمالك. محتاج 2 سيرد باكات، قلت لازم حسام عبد المجيد مع احترامي كرات عاليه، بس في الارض ما فيش. بعير الشعباني كانت ارى حسام عبد المجيد وارى فتوح، وكان ضاغط عليهم. شفت الماتش اللي هناك، اي كوره كان حسام عبد المجيد بيستلمها على طول مع عيل الشعباني بيتضغط عليه. يوسف الفحل ده في اليمين يضغط على فتوح. فعندكش لعيبه تقدر تطلع بالكوره وما عندهاش سرعه في الارض. على الارض لا بتتضرب. عندك سيرد باك كمان، عايز باك رايت، عايز كمان باك رايت قوي معاك يقدر ياخد الخط رايح جاي. عندك واحد زي نوعيه محمد هاني، زي عمر كمال عبد الواحد، واحد بيلعب موظف بس بيعرف يديك المكان ده ازاي. لازم يكون لعيب زي كده. لازم نص ملعبك عندك ولا حدث ولا حرج، عندك بكتير، بس اللي زياده عليك بيعه. يعني عندك في نص ملعب عندك الرؤى ده خلاص بقى، شكرا كده كفايه. عندك لعيبه كتيره جدا ملهاش اي لازمه يا جماعه تمشي. عندك مع احترامي الشديد سامسون اجنولا خلاص، اذا انت مش هيفيدك افاده كامله بيع. سيف الدين الجزيري اذا لازم تجيب له راس حربه يقعده يخليه يغير. سيف الدين الجزيري لعيب كويس، لكن محتاج واحد يخليه يغير، محتاج واحد مكان زيزو. واتمنى ان لو زيزو جه في مبلغ كبير هفضل اقول بيعوه. لو زيزو جه في مبلغ كبير يا جماعه بيعه، اقسم بالله انت اللي كسبان. زيزو عمل اللي عليك، يعني شكرا لزيزو. لكن انا بقول مع وجود الصفوه اللي جت، انت ممكن يعني مش زيزو بس اللي انت محتاج. يمكن الفتره اللي فاتت كان زيزو لوحده كان شايل نادي الزمالك، عمل اللي عليه، هداف وصناعه وكل حاجه زيزو عملها. لكن جالك اوراق، جالك ناصر ماهر ما شاء الله، جالك عبد الله السعيد، جالك محمد شحاته، جالك لعيبه. حتى نبيل عماد دونجا مستواه اتطور. عندك لعيبه، عندك الواد متيابه ده لعيب جامد جدا وهيديك. عندك مصطفى شلبي لازم تجيب له واحد يخليه يغير، لازم يلعب في المكان ده معاه مع احترامي الشديد. عندك بقى ناصر منسي مشيه. عندك لعيبه كتير جدا. تقعد كده مع المدير الفني بتاعك تقول له فوق لي كده وروق ورستخ يا زكي رستخ، وقول لي مين عايزه ومين مش عايزه. بيع. واللعيبه اللي مش عايزه اعاره هتكسب كتير وهتخلص. انت لو بعت اللعيبه اللي مش عايزها هتوفر الفلوس اللي تقدر تسد مديوناتك. خلص بسرعه جدوله الفلوس اللي على خالد بوطيب ولا مساعد فريرة. نادي الزمالك محتاج في وقت قياسي يخلص المشاكل دي. ونتمنى الشفاء لاحمد حمدي. الى الان ما اعلنوش
لكن انا بقول يا رب ما تكونش صليبي، مع ان المؤشرات بتقول صليبي، لكن اتمنى يا رب تبقى مثلا غضروف، تبقى حاجه، لكن يا رب ما تبقاش صليبي. الواد ده لعيب كبير، ولاعيب عايز حريفه تلعب معاه. نادي الزمالك محتاج لعيبه تلعب كوره حريفه، لعيبه تقدر تستحوذ، لعيبه بتعرف وهشبه كمان. يعني احنا لو بصينا مصطفى شلبي ده وحسين شحات يا جماعه، قول لي رايك فيه مع احترامي الشديد. شوف حسين شحات ايجابيته ازاي يصنعوا تهديف. مصطفى شلبي بيهدف كام جول يا جماعه؟ بيعمل ايه؟ الكره نهايه الهجمه معاه ازاي؟ شوف نهايه الهجمه هنا وهنا. شوف رضا سليم بيستلم ازاي وبيقطع ازاي وبيباص ازاي ويروح ازاي وبيخلص، ما اذا ما صنعش يجيب. روح عايزين واحد زي اسامه ابو علي، قوه وهجامه على الجول عالي، وبيلعب في الكرات العاليه وفي رجله وما بيخافش. عايزين فرود. نادي الزمالك عايز فرود. نادي الزمالك محتاج 5 6 لعيبه يا جماعه. مع احترامي الشديد لازم يبقى عندك اتنين، قلنا سيرد باكات، عندك باك ليفت، عندك باك رايت مع فتوح، عندك واحد مكان زيزو، عندك واحد مكان مصطفى شلبي، عندك كمان راس حربه قوي جدا. لازم محتاج انت، واللعيبه اللي فاتت دي كلها تتباع. عايز اسمع رايكم يا جماعه، قول رايكم، وده سؤال حلقتنا. مين اللعيبه اللي انت شايف من نادي الزمالك لازم تمشي؟ مين اللعيبه اللي موجوده حاليا في نادي الزمالك لازم تمشي؟ وايه الاماكن اللي نادي الزمالك محتاج يدعمها في الفتره الجايه؟ وهل انتم مع بيع زيزو اذا جاله مبلغ كبير نادي الزمالك يقدر يجيب بيه لعيبه ويخلص القضايا اللي عليه؟ قول لي رايك في التعليقات. السلام عليكم.